الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. أيها الكرام، القرآن هو النبأ العظيم والصراط المستقيم، أنزله الله على رسوله دستورا للمؤمنين وينبوعا عذبا لآدابهم وأخلاقهم، وهو حصن الأمن والسلامة الذي يلوذ به المسلمون في أزماتهم، وهو مركب النجاة الذي يبحر بهم إلى شواطئ الأمن والأمان. بديع في نظمه، أنيق في لفظه، جميل في تراكيبه، حسن في أسلوبه، سمعته الجن فأيقنت أنه سبيل الحق ودليل الصدق، فأقبلوا إلى قومهم يزفون البشرى ويقولون: يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.